وها هم شيعتك يا فاطمة الزهراء من النساء والرجال يفون بما وعدك رسول الله صلى الله عليه وآله. يا فاطمة الزهراء سلام الله عليك، هذه الجموع تناديك يا مولاتي قري عينا، فها هم شيعتك يندبون ويبكون ولدك الحسين وأهل بيته إلى يوم القيامة. سيدتي ومولاتي فاطمة الزهراء، نرفع أيدينا بالرجاء والتضرع إلى الله تعالى ألا تنسينا يوم القيامة. اذكري دموعنا وحزننا عند رسول الله، اذكري هذه الدموع وهذه الأحزان عند رسول الله، ولا تنسي شيعتك يوم العرض الأكبر. هذا ما كان من العبرة واللوعة والبكاء. وأما ما هو من العبرة والعظة فأقول: أيها الشباب، أيها الشيوخ المفجوعون بالحسين عليه السلام، أيتها الشابات والنساء المفجوعات بالحسين عليه السلام، ماذا يريد منا الحسين عليه السلام غير البكاء والنحيب واللطم؟ ماذا تريد منا كربلاء الحسين غير ذلك؟ يريد الحسين منا جميعا أن نتحمل المسؤولية في الحفاظ على هذه الثورة الحسينية المباركة، وأن نعمل ليلا ونهارا لإصلاح أنفسنا وأهالينا وأسرنا وأمتنا، أن نكون صادقين في دموعنا ورثائنا ومصابنا. يريد منا أن نحافظ على صلواتنا وعباداتنا، وأن نحفظ حقوق الآخرين، ونرعى حرمة الأموال العامة والخاصة، ونصون أعراضنا. هذه الدموع يحبها الله تعالى ورسوله والحسين. إذا بكينا بمثل هذه الدموع على ذنوبنا ومعاصينا وآثامنا التي نجاهر الله تعالى بها، وأن نطهر القلوب من الأحقاد والحسد والتكبر والغرور والنفاق. الحسين عليه السلام يريد منا أن نبتعد عن التناحر والعداء والتفرقة لأمور دنيوية تافهة. إحياء عاشوراء الحقيقي والصادق، أن نبتعد عن أن يقذف بعضنا البعض الآخر بالتهم الباطلة والسباب والشتم والتحارب من أجل المصالح الدنيوية. البكاء على الحسين عليه السلام الذي يريده منا أن تبتعد عشائرنا الكريمة عن التنازع الذي تسفك الدماء الطاهرة لأجله. عشائرنا الكريمة، أنتم برجالكم ورجال الأبطال من العراقيين بدمائكم الزكية قد حفظتم وصنتم العراق، فحافظوا على دمائكم ووحدتكم وتماسككم بالتمسك بأحكام الله تعالى والعيش بسلام ووئام. كربلاء تريد منا أن نحيي فريضة هي من أعظم الفرائض الإسلامية، أن نحيي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في شوارعنا وأسواقنا ومدارسنا وجامعاتنا وبيوتنا وأسرنا، وأن نحييها في مدننا المقدسة وفي داخل أنفسنا وأمتنا. الحسين عليه السلام يريد منا
أن نطهر أسواقنا ومعاملاتنا عن الحرام والربا والغش والحلف الكاذب. الحسين عليه السلام يريد منا أن نواجه الغزو الثقافي الذي يريد الأعداء أن يمسكوا هويتنا وانتماءنا وجوهر رسالتنا، وأن نصمد أمامه بتهذيب أنفسنا، وأن نتخلق بأخلاق وآداب أمتنا. أيتها النساء المفجوعات المؤمنات، كربلاء الحسين عليه السلام وزينب العقيل عليه السلام تريد منكن أن تحافظن على حجابكن وستركن وعفتكن في تصرفاتكم وملابسكم ومظاهركم. اجتنبوا مظاهر الزينة المحرمة وما هو حرام شرعا في اللباس والاختلاط. انصحوا النساء اللائي يخالفن العفة والستر بالحكمة والموعظة الحسنة، واحرصن على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، تكن من ناصرات الحسين. يا أيها المؤمنون المفجوعون، الزموا العبرة والعبرة معا. حينما تلزمون العبرة والعبرة معا، حينئذ ستكونوا من ناصري الحسين عليه السلام، وإن لم تحضروا مع الحسين في أرض كربلاء. وسلام عليك يا أبا عبد الله يوم ولدت ويوم استشهدت مظلوما صابرا ويوم تبعث حيا. وشيعتك وهؤلاء المفجوعون يرجون شفاعتك يوم العرض حشر الأكبر. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. لسماحة المتولي الشرعي للعتبة الحسينية المقدسة على كلمته المفجعة الدامعة. هل فارس من صهوة يترجل أم راية تعلو وأخرى تنزل؟ فوق السحاب رأيت صولة حيدر أم شبله العباس راح يجلجل؟ هتف الحسين بصحبه أم إنه صوت النبوة؟ هتف الحسين بصحبه أم إنه صوت النبوة للكتاب يرتل؟ كلمة السيد رئيس ديوان الوقف الشيعي الدكتور حيدر الشمري فليتفضل بإلقائها مسبوقا بالصلاة على محمد وآل محمد. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله الذي حكم لأوليائه بالسعادة وختم لأصفيائه بالشهادة، والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله السادة الأتقياء والمنتجبين، صلاة كثيرة دائمة ما دامت السماوات والأرضون قائمة. السلام عليك يا سيدي ومولاي يا أبا عبد الله الحسين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك وعلى أهل بيتك والمستشهدين بين يديك. السلام على الدماء السائلات والشفاه الذابلات. السلام على القاصدين كعبة الأحرار
ومرقد الأبرار الأخيار، ورحمة الله وبركاته. السادة الحضور، أيها المعزون الكرام، الضيوف الأفاضل، مع حفظ المقامات والألقاب، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. إننا وفي هذه المناسبة العظيمة التي لها أبلغ الأثر في مجرى التاريخ الإنساني والإسلامي نقف حيارى مذهولي الفكر معطلي الأقلام معترفين بالعجز أمام تلك الملحمة الإنسانية الخالدة المقدسة التي خطها بدمه الطاهر سيد الشهداء الإمام الحسين بن علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام يوم عاشوراء، حيث وقف وأهل بيته وأصحابه موقفهم الخالد ليرغموا التاريخ أن يكتب بكلمات العز والشموخ والقدس والإباء عن ملحمة لم يرد أصحابها سوى أن يكتبوا للإنسان مفردات الحقيقة والعبودية لله تعالى بأجلى صورها، فكان ذلك فلم تكتب تلك المفردات كما هي العادة بمداد الأقلام على صحف وقراطيس، بل كتبوها بدمائهم الزاكية على جبين التاريخ، فسطرت على صفحات القلوب لتبقى خالدة مدى العصور، بل صارت تتوارثها الأجيال جيلا بعد جيل على رغم الجراحات. إنها المعاني العظيمة الخالدة التي تضمنتها ملحمة الحسين، ملحمة عاشوراء، ملحمة الخلود، فالمكان هو كربلاء والجماعة هم الحسين وثلة من أهل بيته وأصحابه، والزمان هو عاشوراء سنة 61 للهجرة النبوية المباركة. وقف أولئك الرجال ممن عاهدوا الله فصدقوا ما عاهدوا عليه، فلم تلههم تجارة ولا بيع عن ذكره، فهذه هي مفردات يوم الطف الخالد. وبعد كل التأمل والتفكر والقراءة الموضوعية لسيرة سيد الشهداء عليه الصلاة والسلام، تجعل المفكر المنصف أن يقول كلمته الصادقة للتاريخ والأجيال: إن الحسين قد حير التاريخ وأدهشه، فأعجزه بما يكتب وكيف يكتب ليكون شاهدا على ما جرى عليه، ولكنه يعترف في الوقت نفسه ومن دون تردد إن الحسين هو معجزة إنسانية، بل نهضة مقدسة لم يستطع التاريخ أن يحيط بحقيقتها من خلال كلماته وحروفه التي يكتبها، ففي باطن كل حرف من سيرته ونهضته حقيقة وحياة لا يمكن للكلمات أن تظهرها إن لم نقف أمامها ونقرأها قراءة إنسانية واعية، لا قراءة تاريخية فحسب، لأنها واقعة إنسانية عظيمة، لذلك فقد تعدت مكانها وزمانها وأشخاصها لتصبح كربلاء كل البقاع، ويكون يوم عاشوراء كل يوم، ويتجلى الحسين في ضمير كل إنسان قد تحرر من عبودية الأنانية والذات ليبقى خالدا. ورحم الله الشاعر إذ يقول: دم يا حسين بمجدك الوضاء، فلك الخلود بيوم عاشوراء، ودم الشهادة كربلاء ضحية نحرت وكانت معدن العلياء،
زال الطغاة وظل ذكرك خالدا، ولواء عاشوراء في استعلاء، وبنو العقيدة تستمد من الهدى في كربلاء طريقة الشرفاء. نهج تشرب بالنقاء مسيرة، هيهات يقبل فعلة اللعناء. يا ذاكرا عطش الحسين محاصرا، وفخاره صرعى على الرمضاء. يأبى الخنوع ومن يريد هوانه، وعياله تبكي على الشهداء. أقم العزاء بكل حزن هادر، وابكي الحسين رسالة بولاء. وتذكر السبط الكريم مجدلا، يلقى المنون بطعنة الطلقاء. عن الإمام الرضا صلوات الله وسلامه عليه أنه قال: يا ابن شبيب، إن المحرم شهر كان أهل الجاهلية يحرمون فيه القتال، فاستحلت فيه دماؤنا، وهتكت فيه حرمتنا، وسبي فيه ذرارينا ونساؤنا، وأضرمت النيران في مضاربنا، وانتهب ما فيها من ثقلنا، ولم ترع لرسول الله صلى الله عليه وآله حرمة في أمرنا. إن يوم الحسين أقرح جفوننا، وأسبل دموعنا، وأذل عزيزنا بأرض كرب وبلاء. أورثتنا الكرب والبلاء إلى يوم الانقضاء، فعلى مثل الحسين فليبكي الباكون، فإن البكاء يحط الذنوب العظام. وعن الإمام زين العابدين أنه قال: أيما مؤمن دمعت عيناه لقتل الحسين دمعة حتى تسيل على خده، بوأه الله بها في الجنة غرفا يسكنها أحقابا. وعن الإمام الرضا عليه السلام أنه قال: من تذكر مصيبتنا وبكى لما ارتكب منا كان معنا في درجتنا يوم القيامة، ومن ذكر مصابنا فبكى وأبكى لم تبكي عينه يوم تبكي العيون. يحيى فيه أمرنا لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. وعن الإمام الباقر عليه الصلاة والسلام أنه قال: رحم الله عبدا اجتمع مع آخر فتذاكرا في أمرنا، فإن ثالثهما ملك يستغفر لهما، وما اجتمع اثنان على ذكرنا إلا باهى الله بهما الملائكة. أيها المعزون الكرام في العالم كله، قال إمامنا جعفر الصادق عليه السلام للفضيل: تجلسون وتحدثون؟ فقال: نعم. قال: إن تلك المجالس أحبها، أحيوا أمرنا، رحم الله من أحيا أمرنا ودعا إلى ذكرنا. لذلك سيبقى صوت الحسين
لذا سيبقى صوت الحسين حيا يصدح في كيان الأمة وهو يقول: هيهات منا الذلة، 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 هيهات منا الذلة. إذ تبعث تلك الكلمات روح الشهادة والشهامة في الرجال وأصلابهم، لنرى في كل حين جيلا يحمل روحه على الأكف من أجل نهضة سيد الشهداء، ولأجل أن تبقى جذوة عاشوراء خالدة مدى الأيام، ولأجل أن تشمخ في كل آن كربلاء. فقد رأينا في عصرنا الحاضر تلك الثلة العظيمة التي لبت نداء المرجعية الدينية العليا في النجف الأشرف. التي لبت نداء المرجعية الدينية العليا في النجف الأشرف في الدفاع عن الأرض والعرض والمقدسات. فما أن أفتى سماحة المرجع الديني الأعلى آية الله العظمى السيد علي الحسيني السيستاني دام ظله الشريف فتوى وجوب الدفاع الكفائي ضد كيان داعش الإرهابي، حتى هرعت جموع المؤمنين من كل حدب وصوب هاتفة: لبيك لبيك. فكانت تلك الملحمة الخالدة في تطهير عراق المقدسات من أدناسهم، حيث استلهم المجاهدون العزيمة والإباء من أبطال كربلاء، فسطروا أروع ملحمة إنسانية في الدفاع عن المقدسات، والتي سيبقى التاريخ يحكي أيامها وقصصها، وعلينا أن نفخر بذلك ونعمل على نشره وتوثيقه. تاج تاج على الراس سيد علي السيستاني. وعلينا أن نفخر بذلك ونعمل على نشره وتوثيقه ليبقى تاريخا مجيدا حافلا بالتضحيات من أجل الوطن والعقيدة. فحياة المرء بعز هي السعادة والحياة الأبدية، وحياته بذل هي الخسران والهوان. أيها المعزون، أيها الأحبة الكرام، إننا ومن مسؤولياتنا التي نتشرف بها في خدمة ديوان الوقف الشيعي وما يتعلق بدوائره المختلفة التي تعمل جاهدة لأجل خدمة الزائرين وتقديم ما يحتاجونه لأداء هذه الشعيرة العظيمة من خلال أجنحة الديوان المباركة، وهي العتبات المقدسة والمزارات الشريفة. نخاطبكم بلغة المودة والمحبة ونقول: أولا، بأن نكون يدا وقلبا واحدا في الدفاع عن المقدسات والتمسك بتعاليم الشريعة المقدسة وتوصيات المرجعية الدينية العليا، والتعاون في خدمة المجتمع وبنائه وحفظ العراق ووحدته وصيانة حقوق جميع أبناء شعبه، لنكون زينا لأئمتنا في إحياء أمرهم صلوات الله عليهم. ثانيا، أن نتمسك بأداء الشعائر الدينية عامة والحسينية خاصة التي أوصت الشريعة المقدسة بها،
وبين الأئمة عليهم السلام لنا معالمها وحدودها وكيفيتها، وما أظهره الفقهاء الأعلام لنا في بيان ما يتعلق بها وبأدائها والتقرب إلى الله عز وجل في ذلك. ثالثا، أن نكون صفا واحدا في مواجهة الإرهابيين والتكفيريين الذين يحاولون بشعارات زائفة بث الفرقة بين أبناء شعبنا الموحد والإفساد في الأمة، كما مرت علينا تلك الأيام حيث تصدى لهم أبناؤنا وإخوتنا الذين لبوا نداء المرجعية الدينية العليا للدفاع الكفائي. تاج على الراس سيد علي السيستاني. أولئك الأبطال الرجال أبناؤنا وإخوتنا الذين لبوا نداء المرجعية الدينية العليا للدفاع الكفائي، فكانوا خير ناصر ومعين لنصرة الإسلام وأهله والدفاع عن الأرض والعرض. ختاما، نحيي بكل أمانة وصدق واحترام وإخلاص وتفان أولئك الشهداء المجاهدون الذين لبوا نداء المرجعية من أجل الدفاع عن المقدسات، ونقول لهم إن هذه الجموع التي تحيي هذه الزيارات العظيمة اليوم هي ثمار دمائكم الزاكية وأرواحكم الطيبة، ونحيي بكل أمانة وصدق واحترام وإخلاص وتفاني عوائل الشهداء، ونقول لهم إنه الشرف كل الشرف الذي ما بعده شرف أن يتنعم المؤمنون ويؤدون الشعائر ببركة دماء أبنائكم أيها الآباء، وببركة دماء فلذات أكبادكن أيتها الأمهات، وبكرامة أزواجكن أيتها الزوجات، وبشموخ آبائكم أيها الأبناء. فكل الثناء والتقدير لملبي فتوى الدفاع الكفائي وقواتنا الأمنية وجميع أبناء القوات المسلحة والشرطة الاتحادية الذين سهروا الليل والنهار من أجل حماية الزائرين وتهيئة الأجواء الملائمة لهم، وجميع الأجهزة الحكومية والخدمية والصحية ومؤسسات المجتمع المدني لما بذلوه وسيبذلوه من خدمات جليلة لأجل الزائرين، ووسائل الإعلام النزيهة الوطنية المختلفة والأمانات العامة للعتبات المقدسة والمزارات الشريفة، وأخص بالذكر الأمانة العامة للعتبة الحسينية المقدسة والشيخ العالم العامل الجليل سماحة المتولي الشرعي الشيخ عبد المهدي الكربلائي دام عزه وتوفيقه. كل الشكر والتقدير والثناء إلى هيئات الشعائر الحسينية والمواكب المشرفة وأعضائها الكرام والداعمين والساندين لها والمتطوعين من أجل خدمة الزائرين الذين قدموا ما قدموا من خدمات تعجز الألسن عن وصفها في سبيل ذلك، والتي ستبقى نبراسا نفخر به إلى ظهور مولانا صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. بأبي أنت وأمي يا سيدي يا أبا عبد الله، لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثأرك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولندعو جميعا لإمام عصرنا وزماننا
الإمام الطالب بثأر جده الإمام الحسين وأصحابه، ندعو بدعاء تعجيل الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا وليا وعينا حتى تسكنه إنا لله. لبيك يا حسين، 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 لبيك. وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد وأتباعهم أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. وأعظم الله لكم الأجر وأحسن لكم العزاء. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. السيد رئيس ديوان الوقف الشرعي على كلمته الغراء. نعم، على مثل الحسين فليبكي الباكون وليضج الضاجون وليعتبر المعتبرون وليفخر الموالون. أبات الضيم ولسان حالهم يقول: يا حسين الله، يا حسين الله، إنا أمة نعشق الموت فداء للقيم، نختفي آثارك الحسنى فلا نرغب العيش بما دون الأمم. هذه الراية تعلو شاهدا وهتاف يا حسين في القمم. وللبكاء صلة، لأن الحسين عبرة وحبرة. فلنستمع إلى صوت الناعي سماحة الشيخ طاهر الخاقاني. كربلاء لكأن ملائكة السماء تزاحما بثرى الطفوف وكعبة الأرزاق. هذا وجبريل الأمين بروضها نصب العزاء لسيد الشهداء. ذهبت ليالي الأنس هل محرم فاستبدلوا الحمراء بالسوداء. وابكوا ذبيحا لم يزل تحت الثرى يشكو الظمايا عطشا بجنب الماء. جزعا له الزهراء تلطم وجهها
وجفونها تهمي على الحوراء، وجفونها تهمي على الحوراء. احنا يلي على ولاد تواسوني، انا بباب الحسيني عاد تلقوني. وياكم الزهراء تتكلم. احنا يلي على ولاد تواسوني، انا بباب الحسيني عاد تلقوني. انا بباب الحسينيات واتنطر انوحا على ولاد لون على المنبر، والطم على راس وضلع المكسر، وطشا على المجلس دمعة عيوني. ويا الناعي الزهراء تتكلم. يا الناعي يا الناعي يا الناعي التنوح حسين، ذكرني بعلى وليده، وخذني الجايسم العريس ورضيع الحزة ووريده، وخذ ولك على الشاطي، وذكرني على عضيده، وبزينب لو مريت، وبزينب لو مريت، ذكرها حال ياذيني. زينب يا يمه جيت يمك، زينب يا يمه جيت يمك، شاوي انا خيك حام خدرك. وين زينب؟ وين زينب؟ هذا المكان اللي انت بيه زينب هناك. والله طريت الزلم والخيل والنار، طريت الزلم والخيل والنار، ولا تانيت يخمد عجل غبار. هو يا ابو علي جيت ارد اشوف الصار، ما صاير لقيتك عالرمل وادر الرمل حار. انا لقيتك عالرمل وادري الرمايل حوار. يجاوبها الحسين. ويا ليش جيتش طلعت من خيمتك؟ ليش جيتي اش طلعت من خيمتك؟ يا من فدوى يروح اخوك لهيبتك. نريد راسك دوم عال وعلى الراس عبايتك، ما انت بتحيدر يا زينب وانت بتعقد الولا. وياي اخويا سمعت المهر وطلعت شفته، يا خال السرج يسحب رشمته، تدنيت له بلحفه ونشدت خيالك بيا حال عفته، وبيا كتر صارت وقعته. يا ابو علي لما سمع سالت دمعته، ومالي براسه وتبعته. دق رجله وغدا بالراس يا دق رجله وغدا بالراس يا زينب. هاي دموع مخيش مو دموع، والله مو دموع يا زينب. هاي دموع مخيش مو دموع يا زينب. لحق على حسين قومي، اي والله يا زينب لحق على حسين. خيك وقع من ظهري وتيقان طار، تقل له جياتك يا بعد عمري وحياتي، واتعثر قمت من مستحاتي. ويا ابو على خايف انا خافا من نقع توقع،
عباتي والعسكر أخاف يصد علي، والعسكر أخاف يصد يد علي. أبيات الختام. جيتك أشوف ايش صاير عليك، جروحك كثيرة وبعد ما بيك. جيتك أشوف ايش صاير عليك، خويا جروحك كثيرة وبعد ما بيك. تحكي بعد أهل من حاجي، قلت أصلع جسمك عواسيك، واقعد وفت قلب وداوي. اش تداوين يا نبي؟ قل لها اش تداوي؟ جروحي كثيرات، لا واحد ولا اثنين، كلفة يبت سيد الوصيين، لكن نشدهم علي جرحين يا زينب. وبعد نقسم عليك بهالجرحين. البلد بحاجة إلى نظرة من عندك سيد الشهداء، نظرة من عندك لهذا البلد، لكن نشدهن علي جرحين يا زينب. واحد بقلب نفذ صابين، واحد يا خويا بحاجب العين. رد يا زينب لا تطلعي، يا اي والله رد يا زينب لا يا تطلعين. بيت الختام تقول له وصيت علي بيد من يا حسين، والله وصيت علي بيد من يا حسين. وصيت يفزع لا سمعنا اخواي. وصيت خويا عقب ذاك الخدر والاسم. وصيت خاص وعام يتفرج علي، اي والله خاص وعام يتفرج يا يجعل يا حسين. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. تبدأ الآن مراسم رفع الراية.
يا شهر عاشور ما مثلك شهر. هذا النص رحمه الله عليه. يا شهر عاشور ما مثلك شهر، بك ظل سجاد دل على انفطر. يا شهر عاشور هيجت الحزن. يا أبا عبد الله يا شهر عاشور هيجت الحزن، ربك جسم حسين ظل بلا دفن، حسين خلى الجمع يجري على الوجه، وانفجاع تبديل النبي سيد البشر. يا شهر عاشور بك الشمس بار. يا شهر هذا النص رحمه الله عليك بارك الله فيك. يا شهر عاشور بك الشمس بار، أبنيك ضوض بلا دفن فوق التراب. يا شهر عاشور حرب أولى الأطناب، أبنيك ذيل المصطفى دامي النحر. يا شهر عباس خسف وهانته، يا شهر عباس خسف وهانته، وبيك ابو فاضل انقطعت يمنته، والسهم صابه وشق وجربته، عال شريعة من وقع جسمه وله. يا شهر عاشور بك تشتلت، كل يوم بكربلاء عاشور، كل يوم بكربلاء، ما ينسى ذكر الحسين إلى آخر نفس من أهالي كربلاء. يا شهر عاشور بك تشتلت، أتى العدناني وعلى الغابرة هويت، والحرام يا شهر بك تسلبت، وبيك تتراجع فبوقت مني الخيطة. يا شهر عاشور وانصار الشهيد، يا شهر عاشور وانصار الشهيد، ادبيك كلها تشتلت فوق الصعيد، واليتامى تشتفت من ايد ليد، عقب ابو السجاد وال17 الى المرحوم ياسين الكوفي. يا شهر عاشور وانصار الشهيد، ادبيك كلها تشتلت فوق الصعيد،
واليتامى تكتفت من ايد ليد عقب ظل سجاد و17. يا شهر عاشور هلت الدمع وبيك قلب امي الحسن ظلم فجع. يا شهر عاشور رجت الربع بالحزن. ملائكة السماوات وأحدقوا بك من كل الجهات وأثخنوك بالجراح وحالوا بينك وبين الرواح. لم يبق لك ناصر وأنت محتسب صابر تذب عن نسوتك وأولادك حتى نكسوك عن جوادك، فهويت إلى الأرض جريحا تطأك الخيول بحوافرها وتعلوك الطغاة ببواترها. قد رشح للموت جبينك واختلفت بالانقباض والانبساط شمالك ويمينك. تدير طرفا خفيا إلى رحلك وبني بيتك، وقد شغلت بنفسك عن ولدك وأهلك، وأسرع فرسك شاردا إلى خيامك قاصدا محمحما باكيا. فلما رأينا النساء جوادك مخزيا ونظرن سرجك عليه ملويا برزن من الخدور أيوا حسينا ومظلوما. من جديد تعود إلينا أيام العزاء لنبدأ معكم مراسيم استبدال الراية براية الحزن الأبدي إذانا بموسم محرم الحرام 1444 للهجرة. نعود وإياكم إلى تلك الرحاب بمنة من الله وفضل. وخير ما نشرع به في افتتاح هذه المراسيم المقدسة بتلاوة عطرة في آي من الذكر الحكيم يتشرف بتلاوتها القارئ السيد حيدر جلوخان، فاستقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقيل للذين اتقوا ماذا ربكم؟ قالوا خيرا
لهم في